بشكل مباشر، في رايك عزيز اخنوش خاصو يبقى كرئيس حكومة ولا لا؟ شوف، الى كنظن راه واش هاد الناس ما عندهمش ضمير، ما عندهمش قلب، راه باز اليوم اصاحبي، خصهم يفكروا. يعني ما كاين دابا حتى بالنسبة للمساعدات، بعد كان واحد المساعدات وكان ديك الخيمة ديال الافطار وكان بزاف، بداو كينقصوا، ما عرفتش علاش. mais الغلا. الغلا، الناس بدات تنقص، ما كاينش. راه خصنا نفكروا في شي طريقه ديال التضامن. الدجاج غلا، السردين كلشي. غلا. الحق ما تهضرش عليه. واحد خينا وحق الله العظيم، اقسم لك بربي الكريم يا كريم، الا مشيت لعند الجزار، الا قال لي الناس كتجي 7 كتقول لي عطيني 7 دراهم ديال اللحم. فولاد صالح مشيت لعند واحد الجزار تماك باش ناخذ من عنده اللحم، قال لي السي، بدينا كنهضروا في هذا الموضوع، لقيت عنده شي بيض تيبيعوا لشي حد، قال لي الله يخليك الا بغيتي تاخذ من عنده تعاون هذا السيد هذا، راه مسكين تيبيع دوك البيض ديال الوز تيبيعوا ب5 دراهم، وكتحشم بعض الخطرات تشطر مع شي واحد اللي هو مسكين. قال لي كيجيو عنده ب7 دراهم، تصور 7 دراهم ديال اللحم اش غيدير بها؟ قال لي ما اش غنعطيه في 7 دراهم، عظم نعطيه، تصور الناس كتاخذ 7 دراهم ديال اللحم، او حنا اللي كنا بلاد ديال 100 غرام اللحم. ما كاملش. باش من قال 100 غرام ما فيها والو، واش كي غيدير لها 100 غرام؟ واش يقول لي ما ديرش ليا فيها الشحمه، كي غيدير؟ راه الله يكون في العون. شنو اللي خلانا نوصلوا لهذا الوضع هذا اللي حنا فيه سوء اليوم؟ التسيير. شوف دابا، شوف حنا، شوف اي لا. حاجة كتشوفها غاده ماشي هي هذيك، كاينين جوج د الحوايج اللي خايبين، السرقة وسوء التسيير. السرقة كاينه، وها انت شتي مسؤولين راهم في الحبس ومازال خصهم يجيبوا وحدين اخرين اللي باركين تيتلاعبوا باموال العام، وهذا الشيء تنهضر عليه في السلسلة ديالي يوميا. داكشي علاش درت سلسلة نائب الرئيس، اختلالات، تحرميات، البيع والشراء، كيبيعوا ويشريوا بعباد الله، الناس كتهرب فلوسها، واحد خازنهم، واحد دايرهم تحت الجليج، الابناك مخربين الاقتصاد. هادو مجرمين انا في حق بلادهم، في حق وطنهم، وفي حق الشعب المغربي. هادو ناس اللي خصهم يتعاقبوا، لان هادي راه بحالهم بحال الاسرائيلي اللي تيقتلوا دابا في الناس في غزة، راه la même chose، راه ما كاينش فرق. راه من الراجل كيدخل عند وليداتو وكرامته كتضيع لانه ما مدخل لهم والو، تيحس صعيبة، مش صعيبة بزاف. الفقر، الراجل ما تيحسش براسو راجل اصاحبي، المراة ما كتحسش براسها مراة، ملي كتلقى راسها انها ما قادراش subvenir aux besoins ديال ses enfants، وحنا تنكذبوا عليهم، غادي نديروا، غادي نعملوا، غادي نفعلوا، غادي نتركوا، ما كاين والو. الحكومة ما قداتش ولا ما بغاتش؟ باش ما قداتش، انا قلت لك كاين جوج الحوايج، كاين الاختلالات وسوء التسيير. الخير كاين في المغرب، راه ما يمكنش واحد اصاحبي كيدخل الملاير وواحد ما تيدخل حتى ريال. شوف غير خصنا ولكن كاين الفساد، كاين خصنا نتبعوا كلام صاحب الجلاله اللي عيا ما كيخطب في الخطابات ديالو، خطب في قبه البرلمان تيقول لهم عباد الله راه خصنا نكونوا مزيانين، خصنا نكونوا باخلاق مغربية حقيقية وطنية، خصنا نكونوا وطنيين، تنبغيو بلادنا، نضحيو من اجل بلادنا. ما كاينش هادشي اليوم؟ لا، ما كاينش، ما كاينش. شنو رايك في الحكومة الحالية؟ قليل، قليل. انتهى النتيجة. شوف السي كريم، راه النتيجة كتبين. راه النتيجة كاين كتبين. الحكومة واش ديال ممكن أحمد تكون كتقول على حكومة راسها سيرة؟ أنها أفضل حكومة جات في التاريخ ديال المغرب. تنقول كل واحد، وأنا نقول لك أنا أفضل فنان جيت في تاريخ المغرب، ونقول لك أنت تقول أحسن إعلامي، قول اللي بغيتي، ولكن أعطيني النتيجة. أنا تنقول أنا أحسن فنان جيت، ومني غتجي تشوف العمل ديالي تتلقى ماشي أحسن حكومة هذه عندنا؟ ما كاينة لحد الآن، باقي ما وصلناش لأحسن حكومة. لحد الآن أنا أحسن حكومة بالنسبة لي هي مني كل مواطن قاد عنده لقمة العيش ديالو، أنه ساكن، أنه كيقري ولده، أنه كيداوى. هادو 4 الحوايج، إلا كانوا هادو أصفق لهذه الحكومة. إلا ما كانوش هاد 4 الحوايج، هادو ناس ما فاشلين. فاش فشلات ولا فاش غلطات هاد الحكومة؟ تسير، اختلاسات، اختلالات، بزاف د الحوايج. كاين شي فلوس كيمشيو في خوا الخاوي، كاين سوء التدبير، كاين بزاف د الحوايج. انا ما تنلومش وزير ولا جوج ولا مسألة équipe على قدها، حكومة على قدها. شنو كاين رأيك وزراء مثلاً اللي هما في التدبير ديال ناس باغيين يخدموا، ناس، وانت شتي كاينين برلمانيين اللي خرجوا كاع، خرجوا من الاحزاب وخرجوا لانهم ما قدروش يستحملوا هذا الشيء اللي واقع. ومني كتشوف مثلا ان واحد برلماني ورئيس ديال جماعة ولا رئيس جهة وشفار ولا كيتاجر في المخدرات، اذا اش بقى؟ فين هي هاد السيد راه عنده تأثير. السيد راه ملي كيهز التليفون راه كيهضر مع الوزير الأول وكيهضر مع الوزير الثاني وكيهضر مع هذا وكيقدر يغير بزاف د الحوايج، وفي الآخر كتكتشف بأن هاد السيد راه بيع وشراي في حوايج أخرين ولا هذا. ولا اليوم.